ربنا سبحانه وتعالى أرارم برباد الاستغفار حسن البصري رحمه الله تعالى جميسا نفن قربان تقول فيت مال جيل يا إمام خرخين يروني أبمي دكين قبقوي ديجرتي فرمان نيسي مال جيل قال استغفر الله استغفار قد استغفار هدو ميسا ورنا النوسني جيل أكومتي كترتي قويا خنم لما داتي سكفي مال جان يا إمام أمت ميك ربي سبحانه وتعالى علمنا في الخنين علم فدا ما دين قد أجين قال استغفر الله عز وجل ربي الرأر رب برباد جين كاف خالص خبر الوفيت مال جين يا إمام جرونت الندي باتي ركون نكون نمي كشنينيس فيانا نكبو نكالتي جرا فرمان نمال جين قال استغفر الله استغفار هند ميسجين درساني سبر جرقافة جتشو يا إمام قويا دراتيس قويا لما فاتيس قويا صدفاتيس نما أدى أداتيتو ركينا أدى أداتين ستلو فيه ركينا إساني شفاو والنئات فرمات جتهم تيف استغفارا استغفارا قد أجتيني مالف خان جت جنان بر إف براهن جنة جتش ربي قل آن أتيتو بركنا جاء فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا برف بران جنة ربي تجي يرولا نبي نوح عليه السلام أمت إسات تدبته فقلت استغفروا ربكم ربي خيسن الرأرارم بربادا إنه كان غفارا ربي أرارمادا كاف إسن استغفار وتمال أركتن يرسل السماء عليكم مدرارا ربي سبحانه وتعالى روب والفان متواصلا متتابعا روب أدن جنة إسن إفغديسا ويمددكم بأموال كافين ناس إسن إفخن ربي سبحانه وتعالى وبنين المانس إسن إفخن ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهار كافين سدينو أسما خيس جرتجت إذن استغفارة نراه إرقما ربي عليه أفضل الصلاة والسلام في الحديث الذي يرويه لنا الإمام أحمد في المسند بسند صححه أحمد شاكر من حديث ابن عباس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لزم الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب ارغم ربي عليه الصلاه والسلام ملجا من لزم الاستغفار نمني استغفارك ابد نمني استغفار جبيفته جعل الله له من كل هم فرجا وان اسيا كسهون در ربي فرماته قد وان سيا كسيسكين قسن را فرماته سيقول غافات استغفار جبيس ومن كل ضيق مخرجا ركنا في دبنا وندر ربي فرمات سيباس خرائط بات سيقول ورزقه من حيث لا يحتسب خرائني أن ربي إسا رزق جي رسول ربي عليه الصلاة والسلام الاكثار من الاستغفار استغفاره الدميس استغفاره الدميس وان برباد ربي سبحانه وتعالى سبب استغفارات سيقول هذا الإمام إمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى قافتكو بغداد الراخي خرا بيتكا يروديمو بيسن بغداد يرولفو بغداد لفه بغداد جزيلفو أمة بغداد فيني من أكل فجر قافتا عمرين إساب قدتي دلوميجا إمام أحمد بن حنبل إمام أهل السنة إسا خناتو بغداد لفه سلا أمني بغداد إني ندفع بيخني خرباني كيبلن هل كان سيني إمام محمد جزي دفو مسجد سي مسجد أمبوليتين أرانتنا ربي خياوتي خبا ولباتي مسجد يرو دفو مسجد أمبولا في يرو مسجد برسيني ولا مسجد الليات واردية مسجد إسان أبودي هل كاني سأل دبر تجرت مسجد سينتو جين إمام أحمد بن حنبل إسان بيخ واردية يرو خنا ابو مسجدنا لك مسجد سينيت بولج لك سيمبول تجين هيا جين امام احمد يونا نقول دور كتي ولا مسجد خنا جلا بولا ندور كتي امام احمد ولا مسجد جلا يرو قيسو وارديا وخ عجائبات
masjida jalalle raftu je isaakis yaro khana qurban to ko nanno masjida tirra na madabbo dalu nagarre khubbas nama dabbo fi nagarre nyata dal daqiqa jifata chibra khana arkeen imam ahmad mana isaati rabihe itdufa himbe kun imam ahmad to nama gudda arika buto ko fa arkeeti ya abba kha ana wajin de maje isa khana disi mana khiyya bulta arantana asimbulini de imam ahmad is haye je jana de maje chu qurban khunis imam ahmad imbe khu inni imam ahmad imbe khana mana isa na ke qurban khu mana isa se ne imam ahmad ga ki se inni khu ya chi daqiqa jifata nya to godu sani fatira ha to dabbo yero khana imam ahmad usayo usayti isa la gize isa la inni daqiqa jisati استغفار و استغفر الله استغفر الرب الرا استغفارنا خنا امام احمد قربا خنا غتك قوتي هي يا ابو الربني خي استغفارا بيس مال اتي وني استغفار الرامل كويت مالي ناهمي جين امام احمد يروخنا قربا مال جين والله يا ابا قد امام احمد تيمبو يا ابا قد اني تكا استغفار قول اي ربي خي وانني يا دين دوركهم بيخو وانو متكو قفاتنا هفجين ما تصي هفجين والله ان استغفار قول اي ربي خي وان تكون خردو استغفار سني وانين برباد ربي انو ما خنا تكمان دبيجين ما لي تكيتان جنان امام احمد بن حنبل اقرب النجر سي سوم فدجين يا روخنا امام احمد رفته جج والله جي. امام احمد والله لقد جر الي لقد جر اليك كما خيتين هركف مي هركف انا هم بين بي رب نفيدتي اتين اسبردك وسنتين انا من خيس في دي استغفاري انا خنا من خينا في دي جج جرني اليك استغفار رجي ستين هارك سيجد إذن نمني استغفار جبيفة ربي إسا واخدت والله وعلم ربي سبحانه وتعالى والرسبب استغفارات الدنيا في آخر ملكا ورب واتايس ورب ملكا ورب واتايس أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم الحمد لله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله أما بعد إخوة الإسلام والإيمان استغفاري ملكي دنيا في آخرات نمني استغفار جبيفة ويا بروتي سبحان يا ربي انجي سبحانه وتعالى ملكاو نسا شكينك حديثا تك خن نمني استغفار يو جبيفة الدنيا رتي خاتما نسا تلت ربي خاتما تنجنوا تلت نخيسا نمني خاتمه نساء قد هنتل جرني جرا هند خي خاتمه نساء تلو برباد حديث نقول امو نمني حديث خنا جبي فت خاتمه نساء تلت رب واتلت حديث يرويه لنا الامام احمد يرويه لنا الامام البخاري من حديث شداد بن اوس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد الاستغفار ان يقول العبد اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت ارغم ربي عليه الصلاه والسلام مالجي كوفتان استغفارا جچون امد بدخاني اللهم انت ربي لا اله الا انت يسيت نفسرون دون تتوليمو يرو دا وجين تكون يلفان استغفار سيد الاستغفار قفتا استغفار خنا جيرغما ربي نمني غنم جي من قالها من النهار نمني غنم ذكري تنجي فمات من يومه قبل ان يمسي نمني غنم سندوي ارغنم سبي جتي يوني في اوسو هلكن هدوفين الدنيا تنرى ديمت فهو من اهل الجنه إني ور جنتاتك ومن قالها من الليل نمني ذكريتنا هل كنجي ومات موقنا بها جاء
jecha isii khaysa jirtu tana dhugoomse itti amane namni zikrii tana je'ee famaata min layli halkan san khaysa namni du'e qabla an yusbih osoo hin ganamfatin namni du'e fahuwa min ahli aljanna inni warra jannataati rabbi subhaanahu wata'aala warra jannataa rabbin waataaisu idan khaatimaa bareechiti jechuu istighfaarri guyyaa boruutillee galmee teenya wanni nuu bareechu istighfaar ergamaa rabbi alayhi salaatu wasalaam namni galmeen isaa ta boruu akka isa gammachiistu barbaade istighfaara haa heddummeessu jedhe tana qofaa miti araarama rabbiirraa wanni akkaan sabachiisu istighfaara warra istighfaaraan addunyaa fi aakhira milkaa'e rabbiin waa taa'isu istighfaara dubbadhee haka istighfaara ammoo guutumaan guututti hin guunne irraa'in irrisee ammuma xiqqoon dubbadhee rabbi subhaanahu wata'aalaa warra waan dhagahe fayyadamu rabbiin waa taa'isu anaas warra waan dubbate dalagu rabbi.